حياكم الله متابعينا. هذا عندنا بوفية 5 أبواب، 2.5 متر تطلع داخل خارج صاج، مالته 5 مليم الصاج. كل طبقة تحتوي، كل خانتين تحتوي طبقة داخلية، باب وسرقي. هنا هم طبقة، هنا هم طبقة. قياسات ارتفاع 2.44 متر، 2.5 متر يعني. النزال مالتها 60، ارتفاع مالتها متر، داخل خارج صاج، الخارج مالتها 5 مليم. طبعا كالعادة استفسار الرقم اسفل الفيديو، وتقدر تحجز على الواتساب.